السبت اللي فات، شنو اليوم بعدا؟ اليوم الاربع، السبت اللي قبل من هذا، السبت اللي قبل من هذا، الواحد تيحاول انه يتقاتل مع الانطوائية ديالو، فغرني الشيطان، قلت نمشي زعما نسمع الموسيقى ونشطحو شوية. فوياه فهمتي، قلت صافي غتبقى صاحبي انت مطوي من طاوي، اللهم تمشي تقصر شوية. فلقيت واحد البلاصة فهمتي، العيبات دايرين event، ماشي event، دايرين داكشي ديال الفساد، داكشي ديال الخروج على الطريق. فمشيت انا بعدي دخلت الصخب والموسيقى وزدح زدح زدح، فحتى انا درت راسي زعما مأقلم ندير داكشي الاندماج زعما l'intégration، زدح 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 زدح، تندير راسي فرحان عاجبني الحال تنشطح. المهم ضربت شي جوج سوايع ديال التلواز. فمن بعد قلت نزيد شوية لقدام، تنزيد شوية لقدام ما نبقاش اللور، ما كنت انا اللور باش زعما عاد تبان لي القضية هذه نعلق حدا الباب، تنشطح حدا الباب، اللي داخل تيدخل فيا، اللي خارج تيدخل فيا. شوية قلت زعمت غرني الشيطان، زعمت قلت عرفتي شنو راهي البلاصة بدات تخوى، مع وصلت ديك الجوج ثلاثة الصباح صافي بنادم بدا يمشي في حاله. فانا قلت صافي اليوم غنخربها، اليوم بقات حتى 6 الصباح هنا. فبانت لي واحد الخويه وانا نتبعها، قبل لي شوية ديال الضو وانا نتبعو، بقيت غادي تابع الضو تابع الضو تابع الضو حتى دخلت الوسط شوية، غرقت الوسط، بدا يبانوا لي دوك اللي تيشطحوا مزيان داكشي. فجلست وقفت تما وتندير هكا تنقنق القضية، تنشوف كل واحد شنو تيدير من هنا من هنا. واحد الوقت واحد خونا جاي، هو انت تعرف ديك اللي تيجي تيبغي يقول لك شي حاجة بحال اللي تيقلب على الكمايه ولا شي حاجة فهمتيني. شكرا خونا رضا مونتريال نوستيك، بغيناك ترجع لمونريال توحشناك، خلي تيسخن الحال اخويا. تما اخا عندكم البرد تيسالي في البرد تيسالي في اوت وتيبدا في نوفمبر، تيعيشوا ما غاضب عليهم الله عز وجل هذيك البلاصة هذيك. الدب تيمشي ينعس وهما تيبقاو فايقين تيتبردوا. فجا عندي خونا هو يميل، مال هكا كتفو على كتفي بحال هكا هو يميل، انا قلت هذا باغي يكويني ولا مال بحال هكا. قربت ليه حتى انا نص النهار مبروك، هذا اليوم نذبح بقرا الزاكي حد كورت خونا الزاكي، الله يجيب لك شي زكية وتزكيو القضية، الله يجيب للزاكي شي زكية يزكيو القضية، ولدوا لينا زويكيات وزويكيات، زويكيين وزويكيات. الزاكي جونيور، حنا ادعيو مع خونا راه ايمان خوراتو. ف مال ليا بحال هكا حتى انا ملت، هو يقول لي فودني مع الموسيقى بزاف، استح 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 استح، ويقول لي فودني، قال لي انت هو نوستيك، وانا نقول بلاتي حبس، انا تنحلم، لا لا انا تنحلم، ما يمكنش انا تنحلم ولا تابعيني الموساد وحده فيهم، ما كاينش شي option ثالثة، يا انا تنحلم يا الموساد، ما كاينش. واخا تقولوا لي كاينه option ثالثة ما كايناش، يا كاينه الموساد تابعاني باغين فيا الخدمة ما عرفتش علاش، ما عرف صحابهم انا ايراني ولا شي حاجة او لا تنحلم. فالموساد محال قلت تنحلم، درت راسي ما فهمتوش فهمتيني، درت راسي ما فهمتوش، قلت ليه هكا، درت راسي زعما انا ما بغيت نرد براسي، رد راسي برازيلي حنيت عنده عاوتاني قلت ليه quoi، قال لي واش انت نوستيك؟ قلت ليه شكون هاد نوستيك؟ ما بالفرنسي، انا دابا تنقول لكم بالدارجة دابا باش ما تضحكوش عليا بالفرنسي، ما انا راه قلت بالفرنسيه، قلت شكون هو هاد نوستيك؟ قال لي نوستيك ما تتعرفوش؟ قلت ليه non ما تعرفش شكون هاد نوستيك هذا. شوية صدق السيد مع واحد صاحب اخر وما جوج. صافي قلت هادو جايين مصيفطهم ليا شي واحد. قلت لي شكون هاد gnostique هذا؟ قال لي gnostique هذا ويجبد التليفون ولا تيوريني ركن الكافر، تيوريني هشام يجاوبك 58 59 60 واحد. وانا نقول what the fuck. وانا هادشي كامل تنحاول نقنق القضيه، وخصكم تفهموا راه كاين الصداع والموسيقى وهادي والظلام، وما تيبانش لك بنادم كاع، والسيد عرفني في الظلام وسط ما يمكنش. وبديت صافي تنقول تتبان لي نضرب ولا نهرب. والله حتى بصح هادشي اللي تنعاود لكم الاخوان، ما زدت حتى شي حرف، ما نقصت حتى حرف. جاب صاحبو حتى هو، جاب صاحبو حتى هو، قال ليه ها هو gnostique. قال لي انت gnostique؟ قلت ليه بعدا هذاك الاول تيهضر شوية français بزاف، وقيلا مولود في فرنسا ولا ذاك الاخر مغربي. الاخر مغربي جا عندي نيشان قال لي واش انت هو gnostique؟ قلت ليه ما gnostique، شكون هذا gnostique؟ ما نعرفش gnostique. عرفتي نكرت انا، مسحت السما بليقه. راه ايمان جات عندي، درنا ما تيسر وعجباتها الفيرما والبقر. احنا حمقنا واحد السيد ولا تيشوف ولا عايش في الخيال. كنتابع البقيرات وداير بيعه وشريه والحليب واللبن، ولا عايش في الخيال د ايمان. شوف يا ايمان، حمقتي لنا السيد، عاود دابا تيحلم بيك دابا، محشوماش عليك. لا حول. نرجعوا دابا لخونا. لهم gnostique، قلت لهم c'est qui هذا gnostique هذا c'est qui؟ بداو تيوريوني من هنا هادي، وراني واحد شعل فيهم انستغرام، الاخر تابعيني فين ما كنت انا تابعيني. ها هو. قلت لهم mais شنو تيقول هاد gnostique هذا؟ شنو زعما شنو تيدير؟ ما عرفتش شنو بقى تيقول لي ب français، ما فهمتوش. من بعد قلت ليه كاين est-ce qu'il y a des expressions، زعما تعابير اللي تيقولهم gnostique هادي؟ هو يقول لي صحاب العجاجه. وشوف دابا صحاب الصينية مساكن تيخرجوها من الجوع والنوع والبكا بلا دموع، وتيجيو تيساهموا والدعم وداكشي، وفي الاخر l'expression اللي بقات في ودن هاد الناس هادو هما صحاب العجاج، باش تعرف القيمة ديال صحاب العجاج. فانا صافي ديك الساعة انا بقيت تنقول شنو هما الاخطار الممكنه، شنو هما الاخطار الممكنة في هذه الحالة هذه. فقلت حنا من تدخل لديك البلاصة ديال الشطيح تيقلبوك، يعني الناس ما مدخلينش معاهم الفراده والسلاح وداكشي، تيقلبوك. فقلت au moins بعدا نقدر نسلك معنا عندي مع الكاراتي وداكشي. تواصلت معايا في الديسكورد. ها واش تي ايمان دارت لكم القالب كاملين. ها هو الزكي قال لكم راه تواصلت معاه في الديسكورد وتيتيزا. دابا هو مع عروبي، فهمتيني، مول البكيرات، ما صحابوش مصيفط عليه شي تصويره شي ممثلة ولا شي حاجه. ماشي مشكل اخي الزكي، الله يسر امور، الله يسر امور. من غتلاقاها غتولي هي الزكي، انت هو زكيه. فبدا عقلي تيدير البلانات، تيدير les équations. عرفتو داك الفيديو ديال les équations داك؟ قلت نقول ما نقولش، نقول ما نقولش، نقول. قلت هاد الناس هادو ما نعاودش نتلاقى بهم هادو، وما نعرف عاوتاني الا كانوا الموساد غنعاود نتلاقى بهم. نقول ليه، قلت ليه هاد gnostique هذا شنو بالنسبة لك هاد gnostique هذا؟ هو يقول لي هذاك اللاول اللي حنا عندي، قال لي gnostique c'est mon idole. قالها ليا ف ترمل الرسول وترملنا معه، وكان هناك عناق شديد. فأخبرت هذا الشاب قلت له هل يقول الصوت واضح؟ هل الصوت واضح؟ فعانقني عناقا شديدا بحرارة ودموع، دموع التوبة. السيد تلاح عليا بتعنيقه. صافي قلت هادو باغيين يدوروني تما. عنقني واحد العناق، عرفتي العناق ديال المجاهدين. ومن الفوارق العجيبة، المفارقات العجيبة، هو عقلك شوية، عقلك اصلا راه مرمل فيه الفارة، فهمتي؟ ذاك العناق، حرارة ذاك العناق، بحال يعني بحال اخونا، بحال اللي كان تالف ليه شي ما نعرف، تالفه ليه عائلته ولقاها. فعنقني واحد العناق عرفتي ديال الجهاد، والله الا ديال ايامات البوصنه وداكشي، عرفتي عناق ما عرفتش باش تعرف الله سبحانه وتعالى. الاخر تا هو عنقني هادي ما قال لي صافي، قال لي زعما I made his day. فانا مع هذيك الفرحة وداك الشيء، ويقول لي عقلي خرج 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 تقضي غرض، ما تبقاش تما، فهمتي؟ قلت لهم الدراري ما نعطلوكمش وصافي، نمشيو نشوفوا في ساعة الخير. تما خرجت غادي زعما بشوية بشوية وغادي تنزرب، وصلت للباب وانا نحرتك كريت، درت واحد الكريطه، بقيت غادي وتنقول ما يمكنش، واش حنا تنحلموا هنايا؟ واش هادشي هذا؟ واش هذا السيناريو؟ ما يمكنش هذا. اولا بغيتكم تشرحوا لي كيفاش عرفني. انا ما تنشبهش للصورة اللي كاينه في اللي تتشوفوها في ال profil شوية شويه، ولكن ماشي حتى لديك الدرجه ان وسط الظلام، الظلام الموت ديال الظلام، وانا ما دايرش ديك التحسينه اللي تتشوفوها، انا داير تحسينه اخرى ولابس لباس مختلف. كي دار عرفني؟ وماشي جا ما نعرف بقى ما سمعنيش، ما تنهضرش انا صاحبي، انا عاد تنشطح. كيفاش جا؟ لا ما يمكنش. قلت ليه انت صاحبي، قلت ليه الموساد انت صاحبي، قلت ليه مخابرات هادي راه ما يمكنش. قلت ليه كي درتي عرفتيها انت صاحبي؟ جاسوس؟ ما يمكنش. وقيلا عرفني من الشطحه، شاف الشطحه ديالي مرمله يمكن. وانا سد وعلى مالي انا تنشطح مخرج سناني، مالي اصاحبي قرد، وراني صاحبي سد فمي وتنشطح عادي يا صاحبي. تنشوف كاين مليون واحد تيشبه ليا انا تما، كاين كحل الراس على الجهد، علاش جبدني انا وسط هاد الناس هادو كاملين؟ علاش؟ ما لابس لباس معروف، ما تنبان كي انا ما فهمت والو. impossible، ما يمكنش تعرفني، ما يمكنش. فمشيت وبقيت مرون هاد الايامات كاملة وانا مرون، تنقول كي دار بديك الثقة في النفس كاملة جا قال لي انت واش انت هو نوستيك؟ وعييت من نخلوض هذاك الشيء وتيقول لي لا لا انت هو. قال لي هضر هضر، هضرت، قال لي انت هو. ودار عند صاحبه قال لي هذا هو نوستيك، والله انت هو نوستيك. فهمت والو. انا بقيت لحد الان انا دماغي مبلوكي، حيت كون غير كنت تنهضر نقول سمع هضره ديالي وعرفني، كون كنت غير برا في الضوء في الزنقة في الضوء نقدر نقول ممكن. انا وسط الظلامه صاحبي والموسيقى وداك اللازير وداك التخربيق صداع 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 صداع، انا هما ما شفتهمش مزيان كيفاش هما شافوني وعرف. والله يدير شي تاول ديال الخير وصافي، انا ما بقاش نخرج من الدار صافي. قلنا لكم جنوب فرنسا خرجنا على راسنا، كنا قلت الشمال الشرقي ولا شي حاجة. دابا اي واحد ساكن في مارسي غيجبدني، اللي ساكن في مونبوليي غيجبدني، اللي ساكن في شنو هذوك المدن اللي كاينين تولوز غيجبدني، اللي ساكن في بوردو غيجبدني. صافي. اللهم ننتقل انا لشي بلاصة اخرى، نمشي لليون ولا نمشي مصيبة هذه. خصني ندير شي عملية تجميل.